السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم الي من قناة Adventure Gaming. رجعت لكم فيديو جديد وموضوع جديد وجبت، اسف على القطعة. طبعا يا شباب صار لي اسبوع ما منزل، كان عندي امتحانات، فاعذروني على هاي القطعة. انا لما يسنح لي وقت انزل لكم. فاليوم جايب لكم يا شباب تطبيق رائع جدا، بمتجر بلاي ينباع ب25 دولار، ما ادري 29، والله نسيت، بس جبت لكم اياه اليوم ببلاش. اسمه Next Launcher يا شباب، يسوي لك الموبايل مالتك، يعني هسه هو مالتك موبايلك يعني 1D ما ادري شنو، ما اعرفه، يعني يسوي لك موبايلك 3D. هسه اشوفكم شلون. هسه تدوس عليه، اول ما تحمله تنزله تدوس عليه، مو تدوس عليه، تنتظر شوي يطلع لك هيك، تدوس على enjoy يعني استمتع، تدوس هيك، شوفوا يعني الايقونات تحولهن ليك صار 3D، وغير لك الايقونات، وهاي هذا تقدر يعني تغير بالاشكال مالته، وهاي الدائرة مال الطقس، ومن هاي شو اسمه السيارة ما ادري شنو، لو ما تدوس عليها تقدر تلعب بيهن هيك. شوفوا خلي يجي وحدة ايد هاي هيك فن فن. اي طبعا نرجع نشوف، وهسه دخلنا على الاعلان، خلي يكمل على الاعلان. هسه اشوفكم الورا. إيه يا شباب، طبعا فهنا وهاي الضبط وما ادري شنو مالات التطبيق، هذا الطقس همين الدائرة هاي، ويقول لك صبح لو نهار. شوفوا يعني شباب يعني روعة، وهاي نوع، شوفوا يا شباب الروعة. او دخلت على ملفات بالغلط. اي فلما تريد تحوله 3D، شوف هاي العلامة هاي تدوس عليها، هاي هيك تدوس عليها، تروح مكتوب هنا 3D، تدوس عليها ضغطة واحدة، تنتظر وتدوس okay، تنتظر شوي، فهسه هو من واحدة راح يشتغل على الجهاز. شوفوا يا شباب، طبعا صار هنا 3D، شوفوا ال later، بس المشكلة بيك الساعة يطلع لك مثل هاي قبل شوي. شوفوا يا شباب، طبعا ماكو شي يتغير، بس الشكل الحلو يصير وافضل، طبعا كل شي يصير افضل. فاذا تريدون اخليكم الرابط بالوصف اذا تريدوا، او تعليقات حسب اذا عندي، واذا ما قدرت انزل احط الرابط اسف اسف كلش. يا اما تروح تحولون المتجر امريكي، يمكن ببلاش لو ب29 دولار، والله ناسي، فانا جبت لكم بالمجان هو. فهنا نوصل نهاية الحلقة يا شباب، اتمنى منكم تدعمونا ب like واشتراك وتعليق اذا تقدرون، حتى يكبر الجيش مالتنا، جيش اساطير، جيش الادفنشريين، جيش المغامرين. يمكن راح اسميه، خوش اسم جيشنا، راح اسميه جيش المغامرين. فنتمنى من جيش المغامرين ب like، وشكرا على المشاهدة ها، وقبل لا خلص، هسه انت تريد ترجع للوضع العادي، شو تدوس؟ تدوس هاي الدقمة بالوسط، بين اي بالوسط، دوس عليها ضغطة واحدة، يقول لك هيك، تروح على هذا مثل البيت، تدوس عليها مرة واحدة، راح يرجعك للتطبيق مالتك العادي، بس الخلفية مالتك الموبايل راح تتغير من وراء هذا البرنامج. شكرا على المشاهدة ومع السلامة.